لماذا؟ لماذا؟ باعتبار أنكم قرأتم في المنطق، منطق مظفر غيره، أمران وجوديان بعد شوفوا هذا الذي أقول، عندما تدرسون علم لابد أنتم ذاك العلم يكون عندكم ملكة. أما الآن إذا واحد قال لك هذني ضدين أصلا، أنتم ما تعرف ضابط الضد وين موجود؟ بالكتاب، بالدفتر عندك بالبيت مولانا. هذا شنو قيمته؟ هذا كل قيمة ما لها، كل قيمة. هذا علم متصل لو علم منفصل مولانا. فأنت العالم لو الدفتر مالك عالم مولانا، أنت جاهل. علمك وين موجود؟ ها، بالدفتر. وفقكم الله. فالعالم منو؟ الدفتر، أو موجود بحاشية الكتاب. تقول سيدنا خلي أراجع، خلي أراجع. وايد شنو مولانا؟